في يوم من الأيام كان في شاب اسمه يوسف عايش في قرية صغيرة بعيد عن المدينة. كان دايما بيحب يخرج في الليل بعد ما يخلص شغله عشان يقعد تحت السما ويفكر في حياته. كان المكان اللي بيقعد فيه بعيد عن الناس فوق تلة صغيرة، وكان دايما يستمتع بالهدوء. لكن في ليلة من الليالي حصل حاجة غريبة. يوسف خرج زي ما هو عايز وجاب معاه كوباية شاي وسجارته المفضلة وراح قعد على التلة. في البداية كان كل شيء عادي، السما كانت مظلمة لكن كان في عدد كبير من النجوم. بس فجأة بدأ يحس بحاجة غريبة. الرياح كانت بتهب بقوة زي ما كانت بتدفعه لورا. رفع عينيه للسماء ولسه النجوم موجودة، لكن حاجة غريبة حصلت. النجوم بدأت تختفي واحدة واحدة كأنها بتتسحب من السما. يوسف حاول يهز دماغه ويشغل نفسه لكنه ما قدرش. فجأة السما كلها بقت مظلمة، ولا نجمة ولا قمر، بس كان في ضوء غريب بعيد زي لمعة ضعيفة وكأنها بتناديه. اتنفض يوسف من مكانه وحاول يقترب من الضوء، لكن كل اقترب كل ما اتسحب الضوء بعيد أكتر. رجع خطوة للخلف وحس بحاجة مش طبيعية. بدأ يسمع صوت خفيف في ودنه كأن في حد بيهمس له، بس كان الصوت بعيد مش قادر يحدد اتجاهه، لكن كان بيحس بشيء غريب في قلبه. وفي اللحظة دي حس بشيء مش مفهوم وراه. اتلفت بسرعة لكن ما شافش حاجة. الأرض كانت هادئة والهواء كان بيفع على الوش بشدة وكأنها حاجة بتدفعه تاني للوراه. وبدأ يسمع خطى خفيفة، خطوات مش مفهومة، وبيبدأ يحس إن في حاجة بتحاول تلتف حواليه. يوسف حاول يتنفس بعمق ويمشي بسرعة عشان يخرج من المكان ده، لكن مع كل خطوة الصوت كان بيزيد وكأنه في حد بيجري وراه. شعر بالقشعريرة في جسمه وبدأ يبص في كل مكان حواليه لكن ما لقى حد. وفجأة في ثانية اتوقف الصوت، كل شيء بقى هادي جدا. يوسف كان في نص التلة وفي السماء مفيش ولا نجمة ولا حتى قمر، مجرد ظلام. في اللحظة دي حس إن قلبه مش قادر يوقف عن الدق بسرعة، وحس إن في حاجة بتجذب روحه من جواه، شيء ما كانش قادر يواجهه. ركض يوسف في اتجاه القرية بكل قوته، والرياح كانت زي شد عليه، لكن في قلبه كان عنده إحساس غريب. حس إن اللي حصل في الليل ده ما كانش مجرد حالة طبيعية، كان في شيء غريب جدا، حاجة خفية وراه كل ده. وفي اللحظة اللي وصل فيها للقرية الشمس كانت طلعت والضوء كان بدأ يرجع، لكن يوسف ما قدرش ينسى اللي حس بيه فيه الليلة دي. ظل مش قادر ينام بعدها، وعيناه كان بيشوف في المراية وجهه باهت وكأن الروح ما رجعتش. ومن ساعتها يوسف ما عادش يخرج في الليل تاني، وفضل حبيس بيته خايف من الظلام وخايف من الليل اللي مفيش فيه نجوم.